مستر يا مستر، المثلثين ليسوا متطابقين يا مستر. الحاجة التالتة مش لاقيها يا مستر، هجيبها منين؟ اجيبها منين؟ قلت لك هيبقوا هم حاجتين اتنين بس متخفيين ليسوا ظاهرين، هتلاقيهم متداريين. هم ايه يا حبيبي؟ هو التقابل بالرأس والضلع مشترك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم طلابي وطالبات الصف الأول الإعدادي إن شاء الله. النهاردة هناخد امتحان كده على السريع، شهر أكتوبر، أول 3 دروس هندسة. ركز معايا، حل واحدة واحدة وهرجع برضو على كل النقط المهمة. صلي بينا على النبي. قبل أي حاجة نسمي الله، بسم الله. أول حاجة هنا جايب لي بيقول لي اختر الإجابة الصحيحة. يمكن قياس طول نقط الشعاع ولا القطعة المستقيمة ولا الزاوية ولا الخط المستقيم. عشان بس نكون واضحين، الحاجة الوحيدة اللي ينفع نقيس طولها هي حاجة لها بداية ونهاية. حلو قوي. يعني وليكن ألف ب أعرف أقيسه. ليه؟ لأن له بداية وله نهاية. إنما إيه اللي ما أعرفش أقيسه؟ لو مديلي طرف واحد. ليه؟ لأني مش عارف نهايته. طب لو مديلي إحدى الطرف التاني، الطرفين الاتنين بقى مديهم لي، برضه ما اعرفش اقيسه. يبقى انا كده الحاجه الوحيده يمكن قياس طول نقط هيبقى القطعه المستقيمه. الشعاع ما اعرفش اقيسه ولا الزاويه اعرف اقيسها بالطول. هو بيقول طول مش قياس، ركز معايا مهمه. طيب هنا خط مستقيم غلط برضه. طيب هنا بيقول لي اذا كان قياس زاويه الف تساوي 190 درجه فان زاويه الف نوعها ايه؟ قلنا برضه في الفيديو اللي فات ان ال 190 دي كده ما بين ال 180 وال 360. يبقى ال 190 في النص ما بينهم، كانت دي بتبقى اسمها زاويه ايه؟ زاويه منعكسه. ماشي. مجموع قياسات الزوايا المتجمعه حول نقطه واحده تساوي 360 درجه. مفيش كلام، قلنا برضو في الفيديو اللي فات. الزاويتان المتتامتان، لحد هنا وقف بقى. سامعك اللي قلت 180 متتامتان يعني 90. دي كده 90 درجه. ماشي. الزاويتان المتتامتان المتقابلتان بالرأس يكون قياس كل منهما قد ايه؟ ما بيجيش الا وقت ما انا بصور، مش عارف ليه. هعمل ايه يا باشمهندس؟ الراجل هنا قال لي معلومه حلوه قوي، قال لي بالتقابل. متقابلتان بالايه؟ بالرأس. يعني وليكن يا باشمهندس زي دي كده، وليكن مثلا قلت لك زاويه الف ديت م ب، هنا ج هنا د. ركز معايا، قلت لك كده عندي زاويتين متتامتين متقابلتان بالراس، وليكن ان الزاويه دي تتمم الزاويه دي. يعني ايه تتمم الزاويه دي؟ يعني مجموع قياسهم هما الاثنين ب 90 درجه. ركز معايا، سامعك اللي بتقول عمال 180، ركز والنبي. طيب يبقى انا كده ديت وديت اما اجي اجمعهم مع بعض يدونا كام؟ 90. طب هما دول اصلا الاثنين متساويتين. ليه؟ في تقابل بالرأس، يبقى زاوية بتساوي زاوية. طب هما الاثنين مجموعهم 90، يبقى انا هقسم ال 90 على الاثنين، الناتج يدينا 45 45 درجة. يبقى الاختيار الصحيح هو 45 درجة. نيجي بقى للنقطة ديت اللي الكل بيتلخبط فيها. بص يا باشمهندس، هعرفك الفرق بين ان انت تحط تساوي وتحط التطابق. ركز معايا. لو جاب لك الراجل مثلا وليكن ألف باء نقط ج د س ص وليكن، وهنا جاب لك ألف باء نقط س ص، امتى احط تطابق وامتى احط يساوي؟ قال لك احط تطابق لما يكون عندي خط مستقيم، قطعه مستقيمه كده فوق. يبقى انا كده عندي القطعه المستقيمه ألف باء والقطعه المستقيمه س ص، مالها؟ هما الاثنين مع بعض ايه؟ متطابقان. انما لو جابها لي من غير قطعه مستقيمه خط فوق كده يبقى تساوي. فركز والنبي، فركز عشان بيتلخبط، الكل بيتلخبط. هو الراجل حط لك شرطه فانت تحط شرطه، ما حطش الشرطه هتشيل الشرطه. ايوه انت في الوضع بتعملها تطابق، بس هو ما حطش الشرطه يا مستر يبقى انا اشيل الشرطه دي. يبقى الاجابه الصحيحه المفروض هنا، ركز معايا بقى، ألف باء ج، المثلث ألف باء ج يطابق المثلث س ص ع. حلو. يبقى انا عندي طبعا ألف قصادها س
الباء قصادها الصاد، الجيم قصادها العين. حلو. الراجل جاب لك ب ج، ب ج اللي هي الثانيه والثالثه، ها قصادها مين؟ ها صاد عين، ده جابها لي برضه اهي. طب يا ترى تطابق ولا تساوي؟ طبعا احنا عارفين ان دي ملغيه، ودي طبعا مش علينا اصلا، ملغيه برضه هي كمان. ملغيه ان هي مش علينا في الرياضيات، لا ملغيه ان هي مش التطابق ما بيجيبليش تعامد يعني. طب ركز معايا. طيب بعدين انا الراجل هنا جاب لي قطعه مستقيمه، خط كده مستقيم زي ده كده، لا يا مستر ما جابليش، خلاص يبقى تساوي على طول يا عم، واتكل على بركه الله. اخش على السؤال الايه الثاني. اكمل، ركز معايا. ها اكمل. الزاويه التي قياسها 80 درجه تكمل زاويه قياسها نقط. بص يا باشمهندس، في طلاب كتيره بيتلخبطوا يكتبوا اسم الزاويه ولا الدرجه بتاعت الزاويه او القياس بتاع الزاويه. جاب لك درجه زي دي كده هتكتب رقم، ما جابلكش درجه وقال لك نوعها يبقى تكتب نوعها ايه، سواء كانت حاده او مستقيمه او منفرجه او قائمه او هكذا. طيب الراجل هنا بيقول لي الزاويه التي قياسها 80 مالها يا مستر؟ تكمل يعني ايه؟ يعني لما اجمعها مع حاجه كمان يديني 180. تكمل زاويه نقط. اول ما الاقي كلمه تكمل اقول 180 ناقص الزاويه اللي هو مديها لي اللي هي 80 درجه. اطرح يبقى بكام؟ ب 100 درجه. يبقى الزاويه التي قياسها 80 تكمل زاويه قياسها 100 درجه. عملت ايه؟ طرحت من 100 وايه؟ طرحت من 180. طيب اللي بعد كده نفس المثال بس بيتكلم لك هنا بيقول لك ايه؟ تتمم. تتمم يعني اكيد يا مستر هطرح من 90 يبقى 90 ها ناقص كام؟ ناقص 80. الناتج بكام؟ ب 10 درجات يا باشمهندس. ماشي، حتى الان الامتحان سهل ماشي جميل اهو، مفيش اي حاجه صعبه ولا اي حاجه بتلقلق ولا اي حاجه، ولو في اي مشكله انا ممكن احلها لك، وان شاء الله اللي عايز الامتحان ممكن يجيبه على الرقم ده، يبعت لي رساله على الرقم ده 010 26 1750 26. ان شاء الله ابعت لي على الرقم ده لو انت عايز الامتحان PDF. بيقول لي هنا اذا كان قياس زاويه س 120 درجه فان قياس س المنعكسه. لحد هنا واقف يا باشمهندس. انت كده دلوقتي عندك 3 حاجات: تكمل، تتمم، المنعكسه. لو قال لك تكمل 180 ناقص الزاويه اللي هو مديها لك، قال لك تتمم 90 ناقص الزاويه اللي هو مديها لك، قال لك عايز زاويه منعكسه على طول 360 ناقص اللي هو مديها لك 120. اطرح 360 ناقص 120 كام؟ 240 درجه. اللي بعديها تتطابق القطعتان، ركز معايا، قطعه وقطعه، ماشي. تتطابق القطعتان المستقيمتان اذا كانتا نقط. اذا كانتا نقط يعني مثلا يا حبيبي لو انا معايا مثلا ولكن ديت ا ب ودي اسمها س ص، سيبك من دي خالص، ا ب وس ص، قلت لك دي يا حبيب قلبي ب 4 سم ودي برضه يا مستر ب 4 سم، يبقى اعرف الاثنين دول مالهم يا معلم؟ متطابقان. يعني انا عندي ا ب يطابق س ص، قطعه مستقيمه. حلو، يبقى هنا تتطابق القطعتان المستقيمتان اذا كانتا متساويتان في الطول. ركز. الباشمهندس هنا بيقول لك اذا كان ا ب قطعه مستقيمه، ركز بقى معايا دي في حته حلوه. اذا كان ا ب قطعه مستقيمه يطابق س ص قطعه مستقيمه، يعني الاثنين قد بعض، يعني لو دي ب6 تبقى دي ب6، ده ب7 يبقى ده ب7. ماشي يا مستر كمل، يعني عايز ايه؟ فان ا ب على س ص. لا يا مستر لو سمحت لحد هنا وستوب، الحته دي ما خدناهاش، ما تكترش كتير. لا خدناها ازاي؟ ركز معايا. انت مش شويه دلوقتي قلت لي لو دي ب6 دي ب6 دي ب7 دي ب7؟ يا مستر. طيب عوض كده، انت قلت ا ب مثلا وليكن ب6، يبقى 6 على اللي تحت برضه هيبقى بكام؟ ب6، فالناتج ده كام؟ 6 على 6 فيها الصفر. صح، اجابه صحيحه لو انت في عالم تاني. ماشي؟ يبقى الاجابه هنا كام؟ 1. نروح نصلي ونيجي تاني نكمل. بص يا باشمهندس، الراجل هنا لما يجي يقول لك ا ب يطابق س ص، انا ممكن اطلع لك منها اسئله كتيره جدا ممكن الطالب يعني ايه يتلخبط فيها. ركز معايا، لو قلت لك ان ا ب يطابق س ص وطلبت منك المطالب دي، قلت لك ا ب، ركز معايا، ناقص س ص، قلت لك هنا ا ب زائد س ص، يعني انا كده هفرض
ان الالف ب ب7 ناقص س ص برضه ب7، ف7 ناقص 7 بكام؟ بصفر. فخد بالك جايبها لك على ولا ناقص؟ فلو على هتبقى 1، لو ناقص تبقى صفر. طب لو ديت قال لك ديت فيها حلين 2 يا حبيب قلبي. ايه يا مستر؟ ركز معايا. بص يا باشمهندس، انت من الحته دي كده تستفيد حاجه معينه، ان ا ب يساوي س ص. دي كده اكلاشيه عندك كده، ماشي. ا ب بيساوي س ص. ممكن اشيل هنا ا ب واحط مكانها س ص، زائد انزل زائد، هسيب س ص زي ما هي. فانت قدامك هنا كام؟ 1. وقدامك هنا كام؟ 1. خد بالك ان ده في درس الايه؟ المقادير المتشابهه. ركز يا ابني في الوحده الثانيه. طيب يبقى انا كده عندي 1 1 2 يا مستر، وانزل س ص. او واحد تاني يقول لي يا استاذ انا مش هعوض كده. امال هتعوض ازاي يا ولا؟ قال لك انا هعوض عكس كده خالص. هسيب الالف ب زي ما هو وانزل الزائد. وبما ان يا استاذ س ص بتساوي ا ب، هشيل س ص واحط ا ب. برضه يا استاذ ا ب ديت قدامها 1، وديت يا حبيب قلبي قدامها 1. طب استنتج ايه؟ 1 زائد 1 2. وانزل ا ب. خد بالك عشان ديت مهمه جدا. امسح واشوف مساله كمان. نيجي نشوف بقى المسائل المقاليه اللي هو بيطلب فيها مني برهان. ركز معايا يا باشمهندس. صليت على النبي عليه الصلاه والسلام. صلى على النبي يا ولا. ماشي. الراجل هنا مديك بيقول لك م ا عمودي على م باء، وقياس زاويه ا م د اللي هي الزاويه ديت ا م د ب 70 درجه. حلو. وقياس زاويه ب م ج ب م ج مديها لك ب 70 درجه. طيب طالب منك ايه؟ طالب منك قياس زاويه ج م د. طالب منك الزاويه المنقطه دي. اجيبها ازاي يا مستر؟ بص يا باشمهندس، انت ملاحظ ان الزوايا دول متجمعين حول نقطه واحده وهي نقطه م. حلو. وانت خدت يا باشمهندس من شويه ان مجموع قياسات الزوايا المتجمعه حول نقطه تساوي كام؟ 360 درجه. فانت عندك كده ان الزاويه دي زائد الزاويه دي زائد الزاويه دي زائد الزاويه دي ب 360 درجه. هو ده البرهان بتاعك، او مش برهان، هي دي الخطوات بتاعتك يا حبيب قلبي. عشان الطلاب ممكن تتصدم من كلمه برهان مع انها كلمه سهله وبسيطه، وهتتعود على الكلام ده قدام ان شاء الله باذن الله. بص يا باشا، الحل هيبتدي من اول هنا. هتقول له بما ان م ا عمودي على م ب. ايه ده يا مستر؟ ده انت جايبها من قلب المساله ذات نفسها. هي دي كده الخطوات؟ هي دي كده الخطوات. بقول له بما ان م ا عمودي على ايه؟ على م ب. استنتج ايه؟ بص يا حبيبي، التعامد ده يجيب لك حاجه اسمها زاويه 90. يعني لما تلاقي المربع ده او تلاقي حرف التي المقلوب ده، تعرف ان في زاويه بكام؟ ب 90 درجه. يعني انا عندي الزاويه دي ب 90 درجه. والله يا مستر ده انا كنت شايل همها هجيبها ازاي؟ اصل بحسبها فاضيه، بحسبك نسيتها ولا حاجه. لا، هي دي كده معناتها ان هي ب 90. طيب يبقى اول حاجه بما ان م ا عمودي على م ب، ايه اللي انا استفاده؟ استفاد ان الزاويه دي ب 90 اللي هي اسمها ايه؟ ب م ا او ا م ب. قولها زي ما تقولها، ما ينفعش تقولها م وتسكت، خطا. طيب يبقى اقول له كده قياس زاويه، اذا اهو بقى، اذا قياس زاويه ب م ا بتساوي 90 درجه. ماشي. بعد كده فاضل لك ايه؟ يا استاذ انا جبت الزوايا كلها، ما فاضلش الا زاويه واحده اللي انا عايزها. اعمل ايه؟ اقول له على طول بص بص بص، بما ان مجموع الزوايا المتجمعه حول نقطه يساوي 360 درجه. معلش يا مستر اصل تقيله عليا في الحفظ، معلش. بما ان مجموع الزوايا المتجمعه حول نقطه واحده يساوي 360 درجه، استنتج ايه؟ اذا قياس زاويه، ركز معايا بقى، اذا قياس زاويه ج م د اللي هو طالبها مني تساوي 360 يا حبيب قلبي ناقص، افتح قوس كده اهو، واللي جوه القوس بيبقى زائد، اللي جوه القوس بيبقى زائد، ولما تيجي تكتبها على الاله الحاسبه
ولما تيجي تكتبها على الآلة الحاسبة يا ريت تحطوا الأقواس، يا ريت، عشان الناتج مع بعض الطلاب بيطلع خطأ. ركز معايا، مين اللي عمال يجيب في سيرتي ده؟ عمال اشرح. ماشي، يبقى اكتب جوه القوس هنا ايه؟ الزاويه اللي انا جبتها دي كلها اللي هي 70 زائد ال 60 زائد ال 90. اجي اجمع الناتج يطلع لي كام؟ عندك 70 و60 130 130 و90، يبقى الناتج عندك 220. 220 اما تيجي تطرحهم من 360 الناتج يديك كام يا باشمهندس؟ 140 درجه. يبقى انا جبت دلوقتي كده زاويه د م ج طلعت ب 140 درجه. تمام. اخش على المثال اللي بعد كده في الشكل المقابل. بيقول لك هنا سؤال، هل يعني هترد بقى او لا، نعم او لا، هل المثلث ا ب د يطابق المثلث ج ب د ولماذا؟ يعني هتجيب له السبب كمان، وطالب منك قياس زاويه ايه؟ ا ب ج. نمسح بس دي كده. اول حاجه الحل، ركز معايا يا باشمهندس. هبتدي ابص على المثلثين اللي هو حددهم لي هنا، ا ب د، ا ب د اللي فوق هعمله لك بالمثلث الاحمر اهو. وبعد كده عايز ايه؟ ج ب د اللي هو مثلا بالازرق ده. عايز يثبت او عايز بيسالني هل دول بيطابقوا بعض وليه؟ وليه بيطابقوا بعض؟ حلو. انت شايف ان هما بيطابقوا بعض؟ انا من وجهة نظري بيطابقوا بعض. يبقى اقول له نعم، المثلث ا ب د يطابق المثلث ج ب د. ولماذا؟ اقول له لان المثلث ا ب د والمثلث ج ب د بص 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 فيهما ايه بقى؟ قول لي الثلاث حاجات بتوعك، لما ضلعين وزاويه، او زاويتين وضلع، او مثلث قائم في ضلع ووتر، او عندك 3 اضلاع بيساوي 3 اضلاع. بعد كده خش عندك فيهم. اول حاجه عندك فيها ايه بقى؟ عندك الضلع هنا مديك هنا شرطه وهنا شرطه، يعني الضلع دوت يساوي الضلع دوت. اقولها له ازاي؟ اقول له الضلع ا ب يساوي مين؟ ب ج. حلو. وبعدين عندك هنا شرطتين هنا شرطتين، يبقى الضلع ا د يساوي الضلع مين؟ د ج. حلو. تمام كده، جبت ضلع وضلع وضلع وضلع. مستر يا مستر، المثلثين ليسوا متطابقين يا مستر. الحاجه الثالثه مش لاقيها يا مستر، هجيبها منين؟ قلت لك هيبقوا هم حاجتين اتنين بس متخفيين ليسوا ظاهرين، هتلاقيهم متداريين. هم ايه يا حبيبي؟ هو التقابل بالراس والضلع مشترك، يبقى في زاويه بتساوي زاويه بالتقابل بالراس. الحق. وفي ضلع مشترك، هتبقى انهي واحده يا مستر؟ انت عندك هنا ضلع مدفون اهو اللي هو اسمه ب د مشترك في المثلث الاحمر ومشترك في المثلث الازرق. يبقى انا عندي كده اكتب له كده هو ب د ضلع ايه؟ ضلع مشترك. اذا كده المثلثين كده انا ثبت له دي كلمه ولماذا، دي كده البرهان بتاعي، دي كده الخطوات بتاعتي. بعد كده طالب مني بقى بيقول لي اوجد قياس زاويه ا ب ج. ا ب ج ب 43 يا مستر. سمعتك يا بغل، غلط. طيب 43 و 43 يا مستر، لانه عايز دي كلها، فدي هتبقى ب 43 ودي تبقى ب 43. يبقى هقول 43 زائد 43 6 8. غلط. ليه يا مستر؟ ركز معايا يا حبيب قلبي، عشان الكلام اللي انت بتقوله ده خطأ. امال هتتحل ازاي؟ بص كده ركز معايا. عندك المثلث ده والمثلث ده فيه زاويه واحده وده فيه زاويه واحده. دي ب 100 تبقى دي بكام؟ ب 100. خلينا متفقين كده. تعرف تجيب لي الزاويه الثالثه في المثلث اللي تحت ده اللي هو اسمه د ب ج؟ يا مستر اعرف. انت عندك هنا ثواني كده يا مستر، هقول لك 180 ناقص افتح قوس اكتب 100 زائد 34. الناتج يطلع لك كام؟ 46 درجه. يبقى دي الحته دي كده اهو طلعت ب 46. طب ما دي برضو كمان هتساوي ايه؟ 46. يبقى زاويه ا ب ج اللي هو طالبها مني اللي هي الزاويه دي كلها ب 46 زائد 46. يبقى اقول له كده اذا قياس زاويه مين؟ ا ب ج تساوي كام زائد كام؟ 46 زائد 46. 6 و6 12 2 ومعاك الواحد يا ولا
1 على 4 كام؟ 5. 5 و4 9، يبقى 92 درجة. المسألة دي كل خطوة عليها بيتاخد درجة، خد بالك. فأنا عشان دلوقتي تملي معظم بقول للطلبة اللي عندي كلهم أي حاجة عارفها في المسألة اكتبها، هتاخد عليها درجة. يعني دي هاخد عليها درجة، كلمة نعم هاخد عليها درجة، الجزئية دي اللي أنا هعملها دي هاخد عليها درجة، الخطوة دي هاخد عليها درجة، الخطوة دي هاخد عليها درجة. فكل ده بيتجمع في الآخر وقفل. فركز معايا، حاول ما تنقصش درجات بمزاجك. طيب نخش على اخر مساله وكده نكون انهينا الحصه بتاعتنا او الفيديو بتاعنا. الراجل طالب منا كده بيقول لك اثبت ان المثلث س ص ع يطابق المثلث ن ل ع. عندك هنا يا باشمهندس، ركز معايا كده، ضلع بيساوي ضلع وزاويه بتساوي زاويه. في حاجه ثالثه يا استاذ انا مش عارف، هو بيقول لي اثبت هنا المثلثين متطابقين. عشان اثبت المثلثين متطابقين بقول المثلث، ركز معايا بقى، س ص ع والمثلث ن ل ع. بص فيهما، يلا رص لي الثلاث حاجات، ضلعين وزاويه، زاويتين وضلع، 3 اضلاع، مثلث قائم او زاويه قايمه وضلع ووتر. اول حاجه كده عندك زاويه س، يبقى اقول له كده القياس س يساوي القياس مين؟ ن. قياس س يساوي قياس ن. انا مش عارف الراجل بتاع حديد الخردة ده مطاردني ليه، انا مش عارف، دي 7 مرة وقف. محتاجين استوديو بقى ان شاء الله. بعد كده عندك يا باشمهندس ص ع، الضلع ص ع يساوي الضلع مين؟ ع ل. وبعد كده عندك ايه؟ عندك ايه؟ عندك ايه؟ عندك ايه؟ بعد كده ركز معايا، انا كده جبت زاويه بتساوي زاويه، قياس زاويه س بتساوي قياس زاويه مين؟ ن. حلو. عندك هنا ص ع يساوي ايه؟ ع ل. حلو قوي. فاضل لي كده اخر حاجه واحده، هي ايه يا استاذ؟ الحاجتين المخفيتين يا حبيب قلبي هما ايه؟ لا اما زاويه بتساوي زاويه بالتقابل بالراس، او ان في ضلع مشترك. هنا جاب لي ايه؟ هنا جاب لي الزاويه بتساوي زاويه، ده حرف اكس. حرف اكس يبقى في زاويه بتساوي زاويه، يبقى انا كده عندي كده زاويه ص ع س اللي هي الزاويه دي تساوي الزاويه مين؟ الزاويه دي بالتقابل بالراس، ولازم اقولها له ثلاثي. ركز معايا، يبقى اول حاجه كده اقول له قياس زاويه س ع ص، قياس زاويه س ع ص يساوي قياس لام عين ن، واكتب له جنبها لازما بالتقابل بالرأس. استنتج ايه يا باشمهندس؟ اذا المثلث س ص ع يطابق المثلث ن ل ع، وهو المطلوب ايه؟ اثباته. بعد كده طلب مني طول ن لام، هقول له كده من تطابق المثلث، ركز معايا، هيبقى عندك كده ن لام يساوي نقط. ن لام هو الضلع ده، ما هو الضلع ده قد الضلع ده. طب عايز اتاكد، بالراحه، بيقول لك هنا ن لام، دول اول اتنين. فين اول اتنين؟ هنا اللي هي س ص. س ص الراجل مديها لك بكام؟ ب5، يبقى ن لام ب5 سم. تمام. عايز زاويه ص، صاد، يا صاد قصادها مين؟ صاد قصادها اللام، اللام بكام؟ ب120، يبقى قياس صاد هيبقى برضو بكام؟ ب120 درجة. كده اكون خلصت معاكم الامتحان شهر اكتوبر، واتمنى الطلاب كلها ان شاء الله تقفل الامتحان. واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.